أهلا بكم في قناة العالمي. أهم أسئلة المهارات التكنولوجية الجزء الرابع، والمتوقع أن تأتي منها أسئلة في مسابقة 30 ألف معلم بنسبة 99%. سؤال رقم 1: تعتبر الملفات وحدة المحتويات في جهاز الكمبيوتر، حيث يشير كل ملف ب: ألف امتداد مختلف، ب برنامج تشغيل مختلف، ج رمز يميزه عن غيره، د كل مما سبق. الإجابة الصحيحة هي د كل مما سبق. سؤال رقم 2: أي مما يلي لا يمكنك إدراجه في رأس وتسجيل الصفحة؟ الإجابة هي ملف صوتي. سؤال رقم 3: أي من التالي صحيح فيما يتعلق بحقوق النسخ للبرامج؟ الإجابة هي الحق القانوني القاصر على مؤلفي البرامج لإنتاج نسخ من برامجهم. سؤال رقم 4: للانتقال إلى نهاية ورقة العمل نضغط على: ألف كنترول واسكيب، ب كنترول واند، ج كنترول واف 4. الإجابة الصحيحة هي ب كنترول واند. سؤال رقم 5: إذا أردنا توصيل أكثر من جهاز ملحق بالحاسب الآلي، فإن ذلك يعتمد غالبا على: الإجابة هي توفر المخارج في الجهاز من عدمه. سؤال رقم 6: كل مما يلي من لغات برمجة الويب ما عدا: ألف بيزك، ب ASP.NET، ج PHP، د HTML. الإجابة الصحيحة هي ألف بيزك. سؤال رقم 7: من الطرق الجيدة لتأمين معلومات الشركة؟ الإجابة هي أخذ نسخ احتياطية لملفات الحاسوب على نحو منتظم. سؤال رقم 8: كل مما يلي يستخدم لتنسيق نص ما عدا: ألف لاين سبيسنج، ب ارجنمنت، جيم نمبرنج، دال بيج بوردر. الإجابة الصحيحة هي دال بيج بوردر. سؤال رقم 9: الذي يقوم بنقل المعلومات بين الأجزاء المختلفة من الحاسوب؟ الإجابة هي بص. سؤال رقم 10: لتصميم شهادة لطالب متفوق بحيث تكون متميزة من الناحية الجمالية نستخدم: ألف وورد، ب فوتوشوب، ج اكسل. الإجابة الصحيحة هي ب فوتوشوب. سؤال رقم 11: أفضل وصف للمعلومات التكنولوجية؟ الإجابة هي كل المنتجات والنشاطات في مجال صناعة المعلومات والاتصالات. سؤال رقم 12: لتحديد رمز أيقونة على سطح المكتب باستخدام الفارة، الإجراء هو: ألف بوينتنج، ب دبل كليك، جيم كليك، دال درج اند دروب. الإجابة الصحيحة هي جيم كليك. سؤال رقم 13: ما هي الكلمة الغير تابعة لسياق الكلمات التالية؟ ألف هاردوير، ب سوفتوير، جيم بروجرامز، دال لانجويجز. الإجابة الصحيحة هي دال لانجويجز. سؤال رقم 14: يمكنك من إرسال رسائل مصورة ونصوص ومقاطع فيديو ومن خلال الهاتف. الإجابة هي GPRS. سؤال رقم 15: المصطلح يونكس يعني؟ الإجابة هي نظام تشغيل. سؤال رقم 16: أي مما يلي ليس جهاز ملحق؟ الإجابة هي نظام تشغيل. سؤال رقم 17:
لفتح رمز أيقونة على سطح المكتب باستخدام الفارة. الإجراء هو: أ. بينتج، ب. دبل كليك، ج. كليك، د. درج اند دروب. الإجابة الصحيحة هي ب. دبل كليك. سؤال رقم 18. البروتوكول المسؤول عن إرسال رسائل البريد الإلكتروني. الإجابة هي اسمتب. سؤال رقم 19. نوع ملف قواعد البيانات: أ. دي او اس، ب. بي بي تي، ج. ام دي بي. الإجابة الصحيحة هي ج. ام دي بي. سؤال رقم 20. ما أهمية إعداد نسخ احتياطية من البيانات على وسائط تخزين مختلفة؟ الإجابة هي لحماية البيانات من الضياع في حالة تعطل الحاسوب. سؤال رقم 21. لإنتاج شبكة كمبيوتر محلية فإننا نحتاج: أ. خط تليفون، ب. كابل وكارت شبكة، ج. كابل، د. كارت شبكة فقط. الإجابة الصحيحة هي ب. كابل وكارت شبكة. سؤال رقم 22. ما هو الشيء الذي يتقنه البشر أكثر من الحاسب؟ الإجابة هي الإتقان والدقة. سؤال رقم 23. كل الوحدات الآتية لازمة لعمل الشبكة المحلية ما عدا: أ. برينتر، ب. كمبيوترز، ج. كابل، د. مودم. الإجابة الصحيحة هي أ. برينتر. سؤال رقم 24. عندما تشتري تطبيقا لاستخدامك الشخصي يمكنك؟ الإجابة هي استخدامه على حاسوب واحد فقط. سؤال رقم 25. عند إنشاء حساب لك داخل نظام التشغيل يمكنك عمل الآتي: أ. تغيير اسم حسابك، ب. تغيير كلمة سر حسابك، ج. تغيير صورة حسابك، د. كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د. كل ما سبق. سؤال رقم 26. قواعد يتفق عليها مستخدمو الإنترنت والصفحات والمواقع: أ. URL، ب. هوم بيج، ج. براوزر، د. بروتوكول. الإجابة الصحيحة هي د. بروتوكول. سؤال رقم 27. الانتقال إلى صفحة ذات رقم معين داخل المستند نضغط على: أ. F4، ب. F5، ج. F6، د. F7. الإجابة الصحيحة هي ب. F5. سؤال رقم 28. نوع ملف الجداول الحسابية: أ. DOC، ب. BBT، ج. إكسلز، د. MP3. الإجابة الصحيحة هي ج. إكسلز. سؤال رقم 29. قد يعطي الزبائن بعض معلوماتهم الشخصية إلى المحال التجارية. أي مما يلي يعد مخالفا لقانون حماية البيانات؟ الإجابة هي تبادل البيانات مع مؤسسة أخرى. سؤال رقم 30. المصطلح أوتوكاد يعني؟ الإجابة هي برنامج الرسم الهندسي. سؤال رقم 31. أي مما يلي لا يعتبر فونت ستيول؟ أ. أتلك، ب. سوبر سكريبت، ج. بولد، د. ريجوار. الإجابة الصحيحة هي ب. سوبر سكريبت. سؤال رقم 32. عند مسح اختصار لملف معين الإجابة هي يتم مسح علامة الاختصار فقط ولا يمسح الملف الأساسي. سؤال رقم 33. من برامج مكافحة الفيروسات: أ. بيت ديفندر، ب. أفاست، ج. أفيرا، د. كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د. كل ما سبق. سؤال رقم 34. لحذف جميع المعلومات والبيانات من القرص المرن عليك. الإجابة هي
تهيئته. سؤال رقم 35 في نظام التشغيل أي مما يلي ينبغي أن نستخدمه لتغيير كلمة السر؟ ألف ويندوز فايروول، ب أنتي فيروس، جيم انترنت اكسبلورر، دال كنترول بانل. الإجابة الصحيحة هي دال كنترول بانل. سؤال رقم 36 أي مما يلي يتيح فرصة للتواصل مع الأسرة والأصدقاء؟ الإجابة هي مواقع التواصل الاجتماعي. سؤال رقم 37 الكائنات المجمعة لتحويلها إلى كائنات منفصلة نستخدم أمر ألف إن سلكت، ب سلكت، جيم جروب، دال أن جروب. الإجابة الصحيحة هي دال أن جروب. سؤال رقم 38 أي البرامج التالية يستخدم في إدارة الملفات والمجلدات على الحاسوب؟ ألف نظام التشغيل، ب برنامج المستندات، جيم برنامج معالج الكلمات، دال برنامج إدارة الشبكات. الإجابة الصحيحة هي ألف نظام التشغيل. سؤال رقم 39 ظهر قائمة هوامش الصفحة من خلال ألف أضيت، ب ريور، جيم درافت، دال لا شيء مما سبق. الإجابة الصحيحة هي ب ريور. سؤال رقم 40 لكتابة الرموز أو الحروف الموجودة أعلى أزرار لوحة المفاتيح نستخدم ألف ألت، ب شيفت، جيم دريت، دال سكيب. الإجابة الصحيحة هي ب شيفت. سؤال رقم 41 لا يعد من محركات البحث ألف ألتا فيست، ب فايرفوكس، جيم ياهو، دال جوجل. الإجابة الصحيحة هي ب فايرفوكس. سؤال رقم 42 كل ما يلي من أدوات الإخراج ما عدا ألف الطابعة، ب الشاشة، جيم القرص الصلب، دال داتا شو عارض البيانات. الإجابة الصحيحة هي جيم القرص الصلب. سؤال رقم 43 أي من التالي ليس لغة من لغات الكمبيوتر؟ الإجابة هي فلاش. سؤال رقم 44 يقوم برنامج الفحص بالحاسب الآلي بوظيفة؟ الإجابة هي فحص الكمبيوتر ومسح الفيروسات. سؤال رقم 45 أولويات تنفيذ العمليات الحسابية لبرنامج أكسل؟ الإجابة هي عملية فك الأقواس. سؤال رقم 46 جو تو لا توجد في لغة؟ الإجابة هي فورتالين. سؤال رقم 47 يستخدم في تخزين البرامج وملفات البيانات المشتركة على قرص صلب سعته عالية وسرعته كبيرة. الإجابة هي خادم الملفات فايل سيرفر. سؤال رقم 48 الروحة الأم ماذر بورد مسؤولة عن ألف أدوات الإدخال والإخراج، ب أدوات الإدخال والإخراج والكيبورد، جيم الذاكرة السنوية للحاسب، دال كل الأجزاء المادية المرتبطة بالحاسب. الإجابة الصحيحة هي دال كل الأجزاء المادية المرتبطة بالحاسب. سؤال رقم 49 بعض الناس يميلون إلى وضع شاشة توقف ذات الألوان والصور المتحركة والسبب ألف منع العبث بالكمبيوتر بعد تركه الفترة، ب حماية البيانات داخل الكمبيوتر، جيم الحفاظ على العمر الافتراضي للشاشة، دال سرية الوصول للمعلومات. الإجابة الصحيحة هي جيم الحفاظ على العمر الافتراضي للشاشة. سؤال رقم 50 لفرز السجلات ضمن ورقة البيانات فيتم اختيار الإجابة هي الحقل. سؤال رقم 51 ما هو الجدار الناري؟ الإجابة نظام أمني
صمم لحماية الشبكات من التهديدات الخارجية مثل الاختراق. سؤال رقم 52. عندما تقوم بسحب مجلد من نافذة وإسقاطه إلى نافذة أخرى على أقراص مختلفة فإنه يتم؟ الإجابة هي نسخ المجلد. سؤال رقم 53. عندما تريد تظليل جملة إلى حد معين، الإجابة نضغط على زر الفار اليسار تسحبها إلى الكلمة التي تريد تحديدها. سؤال رقم 54. من أشهر مواقع التواصل الاجتماعي؟ الإجابة هي جوجل بلس. سؤال رقم 55. عند تعديل أبعاد هوامش الصفحة فإنه يؤثر: ألف الفقرة الحالية فقط، ب الفقرة الحالية والسابقة والتالية لها، جيم جميع الفقرات في المستند، د الجداول فقط. الإجابة الصحيحة هي جيم جميع الفقرات في المستند. سؤال رقم 56. يقاس حجم الشاشة؟ الإجابة هي قطريا. سؤال رقم 57. أي مما يلي يستخدم لتخزين موسوعة متعددة الوسائط تحوي 100 جيجا بايت من البيت وتستخدم في حاسوب شخصي؟ الإجابة هي HD. سؤال رقم 58. تقوم الطابعة ب؟ الإجابة هي نسخ صورة ورقية. سؤال رقم 59. لاستدعاء قائمة المساعدة نضغط على: ألف انتر، ب اسمبرير، جيم كومبريتور، د كومبرير. الإجابة الصحيحة هي ألف انتر. سؤال رقم 60. عند إزالة برنامج تم تثبيته يمكن إعادته من خلال انستيل EXE. سؤال رقم 61. مكونات مضغوطة جدا وأصغر حجما من المكونات القياسية للحاسوب العادي مثل الأقراص الصلبة ومشغلات الأقراص المدمجة وتستخدم في الحواسيب المحمولة. الإجابة هي البطاقة الذكية سمارت كارد. سؤال رقم 62. إذا كان الملف مفتوحا ماذا يحدث؟ ألف يمكن حذفه، ب لا يمكن حذفه، جيم كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي ب لا يمكن حذفه. سؤال رقم 63. الشركات الكبرى تقوم بعمل بريد إلكتروني لعامليها من نوع؟ الإجابة هي سيرفر ميل. سؤال رقم 64. مالتي تاسكينج سيستم تعني: ألف تشغيل أكثر من برنامج في وقت واحد، ب تشغيل عدة برامج على عدة حواسيب، جيم تشغيل أكثر من نظام على نفس الحاسب، د تشغيل برنامج واحد على أكثر من حاسب. الإجابة الصحيحة هي جيم تشغيل أكثر من نظام على نفس الحاسب. سؤال رقم 65. للبحث عن كلمة داخل مستند نختار؟ الإجابة هي بحث. سؤال رقم 66. يمكن تصميم صفحات الشبكة العنكبوتية عن طريق لغات برمجة خاصة، هي الإجابة HTML أو جافا. سؤال رقم 67. حتى يصل إلى بريد الإلكتروني ملف الفتح لابد أن يكون مكتوب بلغة: ألف جافا، ب HTML، جيم ماشين لانجويج، د لا شيء مما سبق. الإجابة الصحيحة هي د لا شيء مما سبق. سؤال رقم 68. أي الأوامر التالية يمكن تنفيذه على الملفات؟ ألف تغيير اسم الملف رينيم، ب حذف الملف ديليت، جيم نسخ الملف كوبي، د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د كل ما سبق. سؤال رقم 69. ما الكلمة المختلفة عن الكلمات الأخرى؟ ألف ميكروفون، ب داتا شو، جيم سبيكر،
د برينتر. الإجابة الصحيحة هي ألف ميكروفون. سؤال رقم 70. تستخدم وحدة المعالجة ALU في الإجابة هي العمليات الحسابية. سؤال رقم 71. عند التخطيط لمشروع شبكة حاسوبية في مدرستك فإن الأسبقية في التوصيل بالشبكة يكون ب ألف مكتب المدير، ب فصول الطلاب، ج معامل الحاسب، د مكاتب المعلمين والموظفين. الإجابة الصحيحة هي ألف مكتب المدير. سؤال رقم 72. من الشروط اللازمة لاستخدام إجراء التكرار لوبينج في ملفات البرمجة. الإجابة هي تكرار يعدد خطوات محددة مسبقا. سؤال رقم 73. عندما تقوم بسحب مجلد من نافذة وإسقاطه إلى نافذة أخرى على نفس القرص فإنه يتم. الإجابة هي نقل المجلد. سؤال رقم 74. أي مما يلي يساعد على حماية البيئة؟ الإجابة هي إعادة استخدام ورق الطابعات. سؤال رقم 75. يحتوي جوجل على ألف صور وفيديوهات، ب إمكانية الدردشة، ج البحث عن معلومات، د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د كل ما سبق. سؤال رقم 76. وظيفة الذاكرة العشوائية رام في الحاسب هي؟ الإجابة هي مساعدة المعالج في تحليل البيانات. سؤال رقم 77. أي من اللغات الآتية غير هيكلي؟ ألف فورترين، ب ديلفي، ج فيجوال بيزك. الإجابة الصحيحة هي ألف فورترين. سؤال رقم 78. سرعة USB تقاس ب ألف كيلو بايت، ب ميجا بايت، ج جيجا بايت، د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي ج جيجا بايت. سؤال رقم 79. يتم طباعة الرسومات بشكل رئيسي باستخدام ألف برينتر، ب كارد ريدر، ج بريتر. الإجابة الصحيحة هي ج بريتر. سؤال رقم 80. أي من التالي من أنظمة الحاسب؟ ألف فورنت بيجز، ب دوس، ج وورد، د اكسل. الإجابة الصحيحة هي ب دوس. سؤال رقم 81. قانون حماية البيانات وضع لأجل؟ الإجابة هي المحافظة على الملكية الفكرية للأفراد والهيئات. سؤال رقم 82. من حزم الشبكات المشهورة لتشغيل نظام شبكات حاسب آلي هي؟ الإجابة هي ويندوز إن. سؤال رقم 83. يخرج منه وحدات إدخال وإخراج مثل بورد. الإجابة هي USB. سؤال رقم 84. أي مما يلي هو ثالث مراحل التسلسل القياسي لتطوير البرامج؟ الإجابة هي البرمجة. سؤال رقم 85. أي من التالي هو وسيلة لنشر المحتويات التي يتم تحديثها باستمرار مثل عناوين الأخبار عبر الإنترنت؟ الإجابة هي ميزة RSS. سؤال رقم 86. ما اسم البطاقة البلاستيكية الخاصة التي فيها وحدة المعالجة المركزية المعالج وذاكرة تدفع بها قيمة السلع والخدمات وتحدث محتوياتها كلما استخدمتها؟ الإجابة هي البطاقة الذكية. سؤال رقم 87. مزود خدمة DCL يقدم خدمة انترنت بسرعة 4 ميجا في الثانية. ما المقصود ب4 ميجا بايت في الثانية؟ الإجابة هي معدل نقل البيانات. سؤال رقم 88. نظام مفتوح المصدر بحيث يستطيع أي شخص الحصول عليه وتطويره؟ الإجابة هي لينكس. سؤال رقم
89. المقصود ب DBL. الإجابة هي دوت بير رانش. عدد النقاط في البوصة المربعة لقياس درجة وضوح الصورة أو النص. سؤال رقم 90. نتائج البحث على الإنترنت تتميز ب: ألف الأمانة العلمية، ب المصداقية، ج الشفافية، د لا شيء مما سبق. الإجابة الصحيحة هي د لا شيء مما سبق. سؤال رقم 91. أي واحدة من هذه الأجهزة يمكن أن يستخدم لإنتاج البيانات؟ الإجابة هي كيبورد. سؤال رقم 92. يستخدم الحاسب تيارا ثابتا عادة يكون: ألف 110 فولت، ب 22 فولت، ج 50 فولت، د 12 فولت. الإجابة الصحيحة هي د 12 فولت. سؤال رقم 93. في جميع البرامج المثبتة على الكمبيوتر، الإجابة هي: يمكن التعامل مع الطابعة المثبتة على نظام التشغيل. سؤال رقم 94. جميع الملفات الآتية من أنواع ملفات الصور ما عدا: ألف فايل نيم PNG، ب فايل نيم جيف، ج فايل نيم BMP، د فايل نيم BBT. الإجابة الصحيحة هي د فايل نيم BBT. سؤال رقم 95. نظام التشغيل يتم من خلاله: ألف التعامل مع الذاكرة، ب تشغيل البرامج، ج تثبيت الطابعة، د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د كل ما سبق. سؤال رقم 96. يمثل إحدى امتدادات ملفات الرسوم: ألف JPEG، ب DOC، ج إكسلز، د BBT. الإجابة الصحيحة هي ألف JPEG. سؤال رقم 97. سعة القرص DVD هي: ألف 8.6 جيجا بايت، ب 7.4 جيجا بايت، ج 17 جيجا بايت، د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د كل ما سبق. سؤال رقم 98. لتحديد أكثر من ملف أو مجلد متباعدين في مستكشف الويندوز، الإجابة هي: نضغط على المفتاح الأيسر للفارة وعلى مفتاح التحكم كنترول. سؤال رقم 99. أول كمبيوتر متنقل: ألف أوزبرينو، ب إنك، ج التانس أوف، د بري. الإجابة الصحيحة هي ألف أوزبرينو. سؤال رقم 100. لإدراج النص في جدول، الإجابة هي: إدراج جدول ونسخ النص. سؤال رقم 101. شريط العنوان تايتل بار في النافذة يحتوي على: ألف زر التصغير، ب زر الإغراق، ج زر التكبير، د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د كل ما سبق. سؤال رقم 102. تقدم برامج الأوفيس خاصية المساعدة من خلال: الإجابة هي هيلب منيو. سؤال رقم 103. واحدة من الأوامر التالية تكون مخزنة في الملف .com: ملف برنامج كومند. الإجابة هي BAK، ملف احتياطي بيك أب. سؤال رقم 104. لغة الأسمبلي لغة من نوعية، الإجابة هي لغة الآلة. سؤال رقم 105. أي البرامج الآتية تستخدم لحماية الكمبيوتر: ألف فاير وول، ب انتسباي، ج انتي فيروس، د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د كل ما سبق. سؤال رقم 106. ما المقصود بالباود رايت؟ الإجابة هي سرعة نقل البيانات عبر الإنترنت. سؤال رقم 107. المصطلح USB يعني، الإجابة هي Universal
سيريال باس. سؤال رقم 108. الكلمة المختلفة في الكلمات الآتية: ألف لينكس، ب ويندوز، جيم يو اس بي، دال يونكس. الإجابة الصحيحة هي جيم يو اس بي. سؤال رقم 109. يمكن عرض الملفات داخل مجلد ما على الصور التالية عدا: ألف ديتيلز، ب ليست، جيم كاسكيد، دال رارج ايكون. الإجابة الصحيحة هي جيم كاسكيد. سؤال رقم 110. الوحدة التي تقاس فيها سرعة نقل البيانات عبر المودم: ألف بت في الثانية، ب كيلو بايت في الثانية، جيم بت في الدقيقة، دال بايت في الثانية. الإجابة الصحيحة هي ألف بت في الثانية. سؤال رقم 111. لدي نظام تشغيل خاص بجهاز أبل ميك على جهاز حاسب متوافق مع IBM، فإنه يلزم: ألف سرعة جهاز متوافق مع نظام التشغيل، ب وجود مساحة تركيب تطبيقات نظام التشغيل، جيم قبر مساحة القرص الصلب، دال لا شيء مما سبق. الإجابة الصحيحة هي دال لا شيء مما سبق. سؤال رقم 112. أي من الاختيارات الآتية تستخدم في الاتصال المباشر بالإنترنت: ألف فيركر، ب يوتيوب، جيم إنترنت إكسبلورر، دال كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي جيم إنترنت إكسبلورر. سؤال رقم 113. تريد أن تطبع جدول من 20 صف بخط واضح وترتيب جيد بدون ازدحام، فماذا تفعل؟ الإجابة هي إزالة الحواشي. سؤال رقم 114. في برنامج قاعدة البيانات أي من التالي غير موجود؟ الإجابة هي سبريت فايل، ملفات منفصلة. سؤال رقم 115. إعداد معاينة قبل الطباعة من خلال؟ الإجابة هي إعدادات الصفحة. سؤال رقم 116. لوحة التحكم كنترول بانل في نظام التشغيل يمكن من خلالها؟ الإجابة هي التحكم في مكونات الكمبيوتر المادية والبرمجة. سؤال رقم 117. من الطرق الجيدة لتأمين معلومات الشركة: ألف أخذ نسخة احتياطية لملفات الحاسوب على نحو منتظم، ب استخدام كلمات سر مكونة من حروف وأرقام، جيم تغيير كلمات السر على فترات منتظمة، دال كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي دال كل ما سبق. سؤال رقم 118. أي مما يلي ليس من واجهات المستخدم يوزر انترفيسز: ألف API، ب GUI، جيم SLI، دال FUI. الإجابة الصحيحة هي دال FUI. سؤال رقم 119. من طرق عرض المستند: ألف Outline، ب Print Layout، جيم درافت، دال كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي دال كل ما سبق. سؤال رقم 120. طريقة وصول البيانات على الشريط المغناطيسي تكون بشكل؟ الإجابة هي تتابعي. سؤال رقم 121. لإدراج سطور بين النص نستخدم كل ما يأتي ما عدا: ألف دبل، ب تريبل، جيم سنجل، دال مالتيبل. الإجابة الصحيحة هي ألف دبل. سؤال رقم 122. عملية استبدال نسخة البرنامج الموجودة على الكمبيوتر بنسخة جديدة يطلق عليها؟ الإجابة هي أبجريد. سؤال رقم 123. أي مما يلي يستخدم لإدخال البيانات للكمبيوتر؟ الإجابة هي القلم الضوئي. سؤال رقم 124. كي نبحث عن المعلومات بكل صورها؟ الإجابة هي مستكشف الإنترنت. سؤال رقم 125. أفضل الطرق للتواصل بين أعضاء لجنة التكنولوجيا بالمدرسة؟ الإجابة هي بلوج.
سؤال رقم 126. أداء الكمبيوتر يعتمد على، الإجابة هي سرعة المعالج. سؤال رقم 126. الفيجوال بيزك هي لغة من لغات البرمجة من نوعية، الإجابة هي عالية المستوى High Level Language. سؤال رقم 128. لتدوير الصورة نستخدم: ألف ريروت رايت 90، ب ريروت ليفت 90، جيم ريلوت، دال كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي دال كل ما سبق. سؤال رقم 129. موقع جوجل من المواقع الشهيرة الذي يتميز بأنه: ألف دليل صور، ب محرك بحث، جيم يقدم خدمة المحادثة، دال كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي دال كل ما سبق. سؤال رقم 130. تقدم الإنترنت خدمات عديدة، منها: ألف إيميل، ب إي كوميرس، جيم إي ليرنينج، دال كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي دال كل ما سبق. سؤال رقم 131. في الكمبيوتر يتم تخزين الأرقام بشكل، الإجابة هي بيناري فورم. سؤال رقم 132. كل مما يأتي من برامج الويندوز عدا: ألف الوورد، ب أكسل، جيم كوركريتور، دال باوربوينت. الإجابة الصحيحة هي جيم كوركريتور. سؤال رقم 133. تخزن البيانات على شكل، الإجابة هي أرقام. سؤال رقم 134. أي من الأمثلة التالية أفضل مثال على استخدام إحدى تطبيقات الحاسوب على نطاق واسع في المستشفيات لمراقبة المرضى؟ الإجابة هي أدوات تشخيصية كأجهزة الأشعة المقطعية. سؤال رقم 135. أي من البرامج الآتية له نظام مساعدة؟ ألف نظام التشغيل، ب منسق الكلمات، جيم جدول بيانات، دال كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي دال كل ما سبق. سؤال رقم 136. يمكن تحديد رمز Selected Icon من خلال لوحة المفاتيح بالضغط على مفتاحي: ألف كنترول وإكس، ب كنترول وزد، جيم كنترول وفي، دال كنترول وبي. الإجابة الصحيحة هي ألف كنترول وإكس. سؤال رقم 137. من برامج الجداول الحسابية، الإجابة هي مايكروسوفت أكسل. سؤال رقم 138. أي الكلمات المختلفة من نظام الحاسب الآلي؟ ألف معلومات، ب المبرمجون، جيم المستخدمون، دال محلل النظام. الإجابة الصحيحة هي جيم المستخدمون. سؤال رقم 139. إذا كان لديك حساب في عدد من البنوك، فما الذي لا تستطيع عمله من خلال الكمبيوتر في المنزل؟ الإجابة هي سحب مبلغ من حسابك. سؤال رقم 140. منفذ إدخال وإخراج معا، الإجابة هي المنفذ المتسلسل Serial Port. سؤال رقم 141. في برنامج الباوربوينت يمكن تغيير تنسيق شرائح العرض التقديمي باستخدام: ألف القوالب، ب عرض فارز الشرائح، جيم عرض تخطيط القراءة، دال كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي ألف القوالب. سؤال رقم 142. أي مما يلي ليس من وحدات إدخال الكمبيوتر؟ ألف الكاميرا ديجيتال، ب لوحة المفاتيح، جيم الماسح الضوئي، دال سي دي روم. الإجابة الصحيحة هي دال سي دي روم. سؤال رقم 143. أي من أجهزة الكمبيوتر التالية هو الأكثر تكلفة في العادة؟ الإجابة هي الكمبيوتر السوبر. سؤال رقم 144. عند تنزيل نسخة ويندوز جديدة إلى جهازك، فأي الخطوات التالية تصلح أثناء التنزيل؟ ألف
إجراء فورمات للقرص الصلب. ب. تقسيم القرص الصلب إلى بارتيشن. ج. إجراء تغييرات على نظام القرص الصلب. د. كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د. كل ما سبق. سؤال رقم 145. أي مما يلي ليس من مميزات المصفوفة الموجهة فيكتور؟ الإجابة هي السماح بعمل تكبير زوم. سؤال رقم 146. تريد تنصيب نظاميا على قرص صلب يوجد به عدة مشغلات، يجب. الإجابة هي تنزل كل نظام على مشغل. سؤال رقم 147. لابتوب ماركة ديل تعطل نظام التشغيل الخاص به لإعادة الإقلاع مرة أخرى من خلال DVD. لتنزيل النظام الجديد نضغط على ألف F12، ب F9، ج F8، د F10. الإجابة الصحيحة هي ألف F12. سؤال رقم 148. قام مستخدم بعرض بيانات القرص الصلب فظهرت له هذه الرسالة: فري سبيس 320 جيجا بايت. الإجابة هي حجم الجزء المفرغ من القرص الصلب يساوي 320 جيجا بايت. سؤال رقم 149. أي من التالي يعتبر من منافذ الكمبيوتر بورتز؟ ألف LBT، ب USB، ج كم، د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د كل ما سبق. سؤال رقم 150. في نظام التشغيل ويندوز ماذا يحدث عند حذف ملف من القرص الصلب؟ ألف يحذف مؤقتا في الحافظة، ب يحذف كليا ولا يمكن استعادته، ج يحذف في سلة المحذوفات ويمكن استعادته منها، د يوضع في مجلد المستندات. الإجابة الصحيحة هي ب يحذف كليا ولا يمكن استعادته. سؤال رقم 151. أي مما يلي لا يستطيع ويندوز ميديا بلاير تشغيله؟ ألف تكست النصوص، ب MP4، ج واف، د JPG. الإجابة الصحيحة هي ألف تكست النصوص. سؤال رقم 152. يقصد ب MMS؟ الإجابة هي مالتي ميديا مسج سيرفيس. سؤال رقم 153. لتعديل صورة على برنامج الرسم في الكمبيوتر: ألف وارب، ب رولتريت، ج جروب، د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي د كل ما سبق. سؤال رقم 154. من قائمة انسيرت لا يمكنك إدراج: ألف وورد آرت، ب كليب آرت، ج جرافت، د شيرت. الإجابة الصحيحة هي ج جرافت. سؤال رقم 155. لعمل مستند جديد على شكل القوالب نختار؟ الإجابة هي سامبل. سؤال رقم 156. لعرض صورة في مواقع الإنترنت يفضل أن يكون امتدادها: ألف JPEG، ب جيف، ج تف، د BMP. الإجابة الصحيحة هي ب جيف. سؤال رقم 157. يطلق على الخدمة المستخدمة في تصفح مواقع الإنترنت؟ الإجابة هي نافيجيشن. سؤال رقم 158. من البرامج المستخدمة في معالجة النصوص والرسومات: ألف أدوب فوتوشوب، ب مراكو ميديا فلاش، ج MS بينت، د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي ج MS بينت. سؤال رقم 159. محركات البحث في الإنترنت عبارة عن؟ الإجابة هي برامج تقوم بالبحث عن المعلومات في الإنترنت. سؤال رقم 160. ما المقصود بالبريد الإلكتروني؟ الإجابة هي مساحة تخزينية على جهاز خادم وعنوان فريد غير مقرر للبريد الإلكتروني. سؤال رقم 161. في جميع البرامج المثبتة على الكمبيوتر الإجابة هي
يمكن التعامل مع الطابعة المثبتة على نظام التشغيل؟ سؤال رقم 162. الإنترنت عبارة عن مجموعة من الأجهزة والشبكات المتصلة ببعضها ببعض على مستوى العالم، تقع في ألف أمريكا، ب فرنسا، ج أوروبا، د ليس مما سبق. الإجابة الصحيحة هي د ليس مما سبق. سؤال رقم 163. أي من البروتوكولات الآتية يعمل على نقل البيانات من جهاز لآخر؟ الإجابة هي TCP/IP. سؤال رقم 164. تكبير أو تغيير اللغة واتجاه الكتابة في برنامج معالجة النصوص من عمليات: ألف الفقرة، ب الخط، ج الخلايا، د كل ما سبق. الإجابة الصحيحة هي ب الخط. سؤال رقم 165. في برنامج أكسس يمكن عمل علاقة بين جدولين عن طريق وجود حقول مشتركة، لابد أن تكون لها نفس: ألف الاسم، ب النموذج، ج نوع الفرز، د لا شيء مما سبق. الإجابة الصحيحة هي د لا شيء مما سبق. وفي نهاية هذا الفيديو لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد.